وصفتنا النهاردة وصفة جميلة أوي أوي أوي، ما بستغناش عنها، لازم على الأقل في الشهر أعملها مرة أو 2. يلا نشوف عملناها ازاي. بنجيب كبة وبنحط فيها بصل، حطي بصل بقى على قد ما تقدري، بيخلي الطعم جميل، وبالذات البصل الأبيض ده بيخليها مسكرة. وبنضيف عليها كمان واحدة طماطم وواحدة فلفل، تخليه رومي أو حامي براحتك. والبهارات بهارات فراخ، فلفل أسمر، ملح، زيت، كزبرة. وهنا بناخد نص المقدار، وطبعا بنفرمهم في الكبة، بناخد نص المقدار ننزله في صينية، والنص التاني هقولك هنعمل بيه. وبعدين بننزل عليه بالمكعبات البطاطس. البطاطس بتقطعيها زي ما انت عايزة، بأي شكل انت عايزاه، ما بتفرقش. هننزل عليها كده. وبعدين بننزل كمان بفلفل ألوان. الفلفل برضو ممكن يكون نوع واحد، مش لازم مشكل. بصراحة بتبقى جميلة وخفيفة وبتبقى حلوة، أخف بصراحة من اللي هي فيها قوطة والكلام ده. كده احنا خلصنا صينية الخضار. نيجي بقى على الفراخ. الفراخ هنا أنا مستعملة أوراق، تقدري تستعملي فرخة، أي نوع انت عايزاه. هنا أنا منضفاها وعاملة فيها فتحات عشان تشرب التتبيلة، وكمان عشان تستوي. وهنا بنمسك بقى النص التاني اللي كان متبقي من الخلطة، وندعكهم بقى وندخلهم كده فيها، عشان ايه؟ يبقى طعمها حلو وتشرب منها. ونرصها في الصينية، وبنحط على الوش زيت أو معلقة سمنة زي ما تحبي. والتسوية، وهنا كمان بنحط ايه؟ نص كوباية مية. والتسوية ممكن تسويها من فوق على البوتاجاز وبعدين تاخد وش، أو لا إما تدخليها في الفرن وتريحي نفسك وتطلع بعد ساعة، وتطلع بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصراحة بتبقى دايبة وخفيفة وجميلة، متاخدش وقت، ما بتاخدش وقفة كتير. وهنا قدمتها مع رز، برضو ممكن تقدميها مع عيش. هنا أنا عملت رز بشعرية. وهنا بقى بصوا هوريكوا. بصوا كانت بصراحة طعمها جميل، وما بتتعبش، ما بتاخدش مجهود، وفي نفس الوقت بتبقى خفيفة على المعدة. يا رب يكون الوصفة خفيفة النهاردة ليكوا، وتكون سهلة بالنسبة لكوا. وصدقوني اعملوها، طعمها لذيذ وكده، بتبقى نازلة على المعدة كده، بتريح، مش تقيلة. واشوفكوا في وصفة جديدة.